اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خير خلق الله. سلام البنات، جمعة مباركة، ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. اليوم عندنا فيديو صغير خفيف ظريف، جولة عند محل كاتفوكا بعد تغيير العنوان. كاتفوكا محل مشهور جدا في العلمة، يبيع الاحذية ويبيع les sacs، يبيع les pochettes، يبيع الفاليزات. المهم محل مميز، يبيع غير الحاجة ال good، غير النوعيات المليحة. شوفوا، سابقا كان فاتح توال قسوم تاع الماعن، حاليا راه مقابل قصر زقار بالضبط، يعني en face قصر زقار. اول حاجة نبدا لكم بها هي المعلومات الاساسيه: les pages تاعهم فيسبوك، انستغرام، كاتفوغا، توصيل 58 ولايه، الدفع بعد الاستلام، وهذا رقم الهاتف تاعهم هاو لكم او مكتوب، بديت صورت لكم هو الاول، سناب شات، الانستغرام، هذا كل شيء المواقع تاعهم. هذا رقم الهاتف اللي حاب يتواصل معاهم ولا حاب يستفسر على السعر ولا التوصيل ولا اي معلومه. اللي حابين يشريو بالجملة ثاني تواصلوا معاهم، puisque يبيعوا بالجملة ويبيعوا détail. عندهم كل الانواع تاع الحقائب، عندهم كي شغل style كابا، حوايج تاع البحر، كاين كل خير. شوفوا منا نبداو لكم بال côté هكذا، اسعار كبيرة، شغل اللي كانوا ب 650 يرجعوا ب 400، اللي كانوا ب 400 يرجعوا ب 300، اللي كانوا ب 300 يرجعوا ب 200. شغل ال solde على كلش، تفريغ كامل شامل للمحل. شوفوا les sacs، الانواع هذو تاع فيكتوريا، شوفوا تاع برادا، هذو ثاني perlé يهبلوا. انا تقريبا الانواع هذو كامل شاريه منهم، بعد كي نشريه يجوني صعاب. شريت هذا المرة هذه، شريت ال noir هذا الكبير، puisque فيه سلسلة ويتعلق. هذوك اللي يتهزوا هكذا باليد يجوني مش عمليين، سما ما يساعدوش خدمتي. انا راح جاية نروح بالزربه بالولاد، على بالكم شوية الخرجه صعبه، سما تليق لي حاجة خفيفه. نشتي نشري من عنده غير les pochettes اللي يتعلقوا، اللي نقدر نعلقهم بالسلسلة تاعهم. sinon هو عنده الانواع كامل. عجبتني ال pochette هذه سواري تهبل، هذه ال prix تاعها بال promotion تولي غير ب 150 غدوه. شوفوا واش باهيه، هايلة هذه، même prix تاعها مليح، ويبيع غير ال qualité المليحه، يبيع غير الحاجة يعني في ال good. ها ليكم les pochettes هادو، كاين deux pièces وكاين trois pièces. ها كاين ثاني claquettes منها يهبلوا. شوفوا التايجر ثاني، بما انه tendance راهي متوفرة عنده. عجبتني ال pochette هذه. الاسعار ما سقسيتش لانه لقيتهم هذاك وين راهم يخدموا في الاسعار تاع ال promotion، سما التصوير كان قبل ما يديسيديو الاسعار. les pochettes شوفوا ثاني كاين هذا في ال doré، في l'argenté، كاين في ال rose تاعها، كاين في البرونز. باهي الموديل هذا وما يديموديش يعني. sinon الاحذية صواري اللي عجبوني بزاف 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 بزاف. شوفوا كاين الموديل هذا، كاين talon عالي، كاين قصير، كاين انواع كامل. عجبتني هذا، يعني هذا موديل باهي بزاف، فيه l'argenté، فيه ال doré، فيه ال noir. كاين ثاني style تاع ال sabot هكذا perlé، شوف هبل. وكاين هذا ثاني، كل موديل وشكله وسعره و talon تاعو. العرايس اللي يقضي في قشهم ولا اللي يحبوا خارج الولاية ما عندهمش، حابين موديلات مليحة يعني باهيه اللي ما ديموديش، هنا تلقاو غير هنا تلقاو غير الحاجة المليحه. شوفوا ال noir تاعو واش مليح. شوفوا هذو واش مليح ثاني، هذو ما خلو فيا عقل الشفافين. هذا كاين شفاف l'argenté، كاين شفاف ال doré، كاين في ال rose. في ال rose تاعو عجبني ال rose، عجب يعني même style تاع talon تاعو مبدل هبل مع الصواري ولا يخرج top. وكاين هذا ال sabot هذا العالي compensé للناس اللي ما تقدرش تطالو، هذا ثاني مريح يعجبهم يعني في المشي. كاين pochette تاعو، كاين سي صنداله، تسمى كاين claquettes بال sabot، كاين صنداله، كاين ثاني هكذا. كاينه في ال bleu، في ال blanc، كاين في البرونز. شوفوا ثاني الانواع هذو، كاين هكذا اللي يجيو مفتوحين من الخلف، كاين les demi-talons هكا شوية back talon الناس اللي طويلة ولا الناس اللي مريضه ما تقدرش تطالو. كاين صنادل هكذا مفتوحين. زيدو نرجعوا les pochettes soirée، عنده côté بحر يعني عالم تاع les pochettes soirée. كاين هذا في ال doré، وكاين ثاني الاحذية هذو منهم جايين noir، وكاين في ال doré، وكاين في l'argenté الموديل هذا، والسبته تاعو من اللور جاية في الشفافه هكذا. كاين ثاني هكذا، شوفوا ال blanc هذا واش مليح. يعني العرايس اللي حابين يشريو صبابط مليح حتى الصديره ولا هنا رايحين عند كانت فوغا تلقاو انواع عجب. شوفوا ثاني صنداله هذه جاية في ال noir هكذا. مفتوحة، الناس يحبوا حاجة مفتوحة. بلا ما نساو les Converse وصبابط منا ثاني راهم عندهم côté فقط، بما انه رانا في موسم الصيف ركزت لكم على حوايج صواري ولا حوايج صيافي. والمحل كاملا فيه solde كامل، اسعار قبله وبعده كامل. كما قلت لكم اي حاجة كانت ب 550 تلقاوها ب 400، اللي كانت ب 400 ب 300، تخفيض على كلش. كاين des pochettes صغار كبار، كاين برادا، كاين في الغوتشي، كاين les marques كاملة. شوفوا ثاني هذو باهيين منا، عجبوني ال claquettes ثاني تاع الجين روعه. دوك نعطيهم لكم، ما شريتش وندمت نرجع ليها. دوك نعطيكم موديل اللي عجبني نرجع ليه باذن الله غدوه. هذا الموديل هذا عجبني بزاف بزاف بزاف، وغدوه ان شاء الله في العرض تاع ال promotion نرجع ليه. عنده بزاف les modèles تاع claquettes هكذا في ال style هذا تاع الجين، بما انه tendance ثاني مع التايجر راهو حاط منه ثاني جهة خاصة. كاين العالي وكاين ال plat وكاين sac هم، يعني تقدروا تنسقوا بسهولة مع les sacs تاعهم. كاين الكونفرسين تاع الجين، كاين les pochettes. شوف pochette soirée ثاني روعه، هذيك ال rose fuchsia الصغيرة هذيك تهبل اللي فيها الورده. شوفوا الموديل كاين ثاني منا. شوفوا المحل الله يبارك فيه بزاف les articles، شغل حاولت نصور لكم ندير لكم جولة كاملة باش ما ننساش. شوفوا الانواع تاع les Converse اللي متوفرين عندهم، مميزين كامل، يعني حاجة اللي ما كانش بزاف في السوق. شوفوا ال Converse هذا في الفوشيا في ال rose يهبل. من السوايع شوفوا نسيت السعر بالضبط، بصح كاين normalement من 200 حتى الاغلى ساعة، سواء نسائية سواء رجالية، normalement دير 600. اغلى ساعة normalement تاع رجاله، parce que حاط حوايج روعه. اللي حابة تشري cadeau راجلها ساعة ولا ذاك ثاني تلقاو عندهم حوايج يهبلوا، عجبوني سوايع. شوف côté منا تاع الارميس ثاني راهم بانواعهم صغار وكبار وب les couleurs تاعهم وب les modèles. كاين les coffrets هكذا ثاني normalement ب 250 تجي ساعة وال bracelet تاعها و les boucles ولا خاتمه. هادو سوايع تاع الرجال اللي عجبوني روعه. سقسيت قالوا كاين من 250 حتى ل 600 اغلى موديل يعني. كاينه اللي تباع وحده وكاينه les coffrets. côté تاع النواظر ثاني منا كامل 400,000. هادو انواع les Converse ثاني اللي يبقاو لهم. وكاين ال Bic هكذا ثاني نشتيهم انا les sacs الكبار هادو. كاين les pochettes هكذا تاع الرجالة روعه يهبلوا يعني في القود صح، متحوفين يعني بلاكوس. وكاين كيف les marques بزاف. كاينه العباية هذه سواري هكذا، هذه normalement سعرها 1800 لانه سقسيت عليها محرجه complet وجاية عريضة يعني. كاين ايضا les modèles هادو سواري هكذا اللي يجيو طالعين عاليين. شوفوا انا مع لبسه ميني ولا ذاك يخرج ما شاء الله روعه. كاين هادو حبيت يجيبوهم sur commande، هادو حوايج كما نقولوا الغاليين original اللي اسعارهم غالية. sinon منا ثاني كاين كمية كبيرة من les pochettes 950، قلت لكم هايلة ال pochette 950. هاي ليكم كاين des ceintures، كاين سوايع، كل الخير كاين. مرحبا بكم عند كاتفوغا. اللي حابين يعرفوا les prix اضربوا طلب les pages تاعهم، normalement اليوم كانوا ديروا les prix وتلقاو كل التفاصيل. sinon غدوه ان شاء الله ضربوا لهم دوره، راهم يفتحوا من السبت للخميس وعندهم توصيل 58 ولاية. مرحبا بكم.